السلام عليكم، مساء الخير، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. واش راكم؟ انا رايحة نقطع البقلاوه، تجيو تشوفوا معايا كيفاش نقطعوا البقلاوه. رايحة نقطع البقلاوه، اروحوا شوفوا معايا كيفاش نقطعها. برافو الموس تاعي، جري شوفي الموس. سيري نسقسيك على طفيتي الفور. الموس تاعي ما صبروش. شوفي الكوزينة البرانيه. شوفوا انا واش ندير، نحكم الطابع تاع ان نديرها مقروطه. وين نديرو المقروطه وكاين وين نديرها، كاين وين نديرها مقروطه وكاين وين نديرها carré. راح نوري لكم كي نديروها carré واش نديرو، نحسبوا الحساب تاعنا كيفاش باش نديروها مربعات. ان شاء الله تكونوا كامل بخير. السلام، الله يبارك فيكم. شوفوا معايا واش رايحة ندير باش نقطعوا البقلاوه. تعرف هذا صح، قلت لكم كي نقطعوا البقلاوه واش نديروا. حنا دائما بقلاوه، انا شوفوا نديروا البقلاوه تاع ورقة واحدة كيما راكم تشوفوا. واش ندير، نخدمها une fois pour toutes، ما نحلش بالماشينه، نفتحها كيما راني دايرتها على قناتي على الصفحة تاعي، تقدروا تروحوا تشوفوا la recette هذه. هنا واش ندير انا، نحكم هذا الطابع هاي ليكم. وين يكون العجين خشين انا نحب نقطعه هنا، نقطع قبل هكذا الاولى، من بعد نحط الطابع ونقطع على حسب الطابع تاع المقروطه. ها ونروح. تحبوا الا كنتو تخافوا انا ندير المرة الاولى بعد نهبط، اذا كنتو تخافوا هاي ليكم كيفاش تقطعوا. هاي ونقطع هاي ليكم. نقطع هكذا باش يخرجوا لكم كامل قد واحد. شوفوا من بعد واش ندير، نقطع كامل هذه. وشنو قبل ما نقطع البقلاوه واش لازم نخليها تريح. هذه نخليوها ساعتين 3 حتى 7 سوايع، وانا ما نطيبهاش حتى الغدوه. علاش ما نقطعهاش؟ خاطر العجينة تكون مازالها شاده روحها. لازم العجينة تاع البقلاوه يلزم حتى العجينة تاع البقلاوه لازم حتى تترخى تحل باش نقطعها. ما نقطعش البقلاوه، ما نقطعش البقلاوه وهي جديدة. هذه سنيوه صغيرة ماشي كبيرة، هذه سنيوه البقلاوه. هذه دوك نقول لكم شحال تخرج لنا. كاين بزاف سقساوني شحال نديرو في البقلاوه. شوفوا ضربوا الطول في العرض اللي طاها لكم، هذاك هو اللوز، هذاك هو العسل. الا خرجت لكم مثلا، انايا كي ندير مثلا هنايا هذه راهي فيها 2 كيلو وشوية تاع اللوز. الكبيرة كامل تخرج فيها اكثر من 3 كيلو تاع اللوز. شوفوا شحال يخرج لكم اللوز. هي العسيله، هي السمن، هي الفارينه. 2 كيلو فارينه، 2 كيلو عسل، 2 كيلو لوز. هذاك هو القياس تاع السنيوه اللي تخرج لكم، القياس اللي يخرج لكم هذاك هو. ما تجيكم عالية ما تجيكم نازله. حسبوا الطول في العرض يخرج لكم القياس تاع اللوز، ويخرج لكم القياس تاع اللوز، العسل والسمن. هذاك هو كامل راهو واحد. alors انا الدهان نخدم بالدهان الحر ونخدم على مارغرين. نقطع هنا. ونشوفوا كيفاش رايحين نديرو. شوفوا هنايا هكذا، شوفوا هنا واش ندير الحبة. شوفوا معايا هكذا الحبة نقطعها منا، هاي ندير الحبة اللي راني حبتها، هاي راكم تشوفوا كيش تخرج الحبة. هاي ليكم الحبة تاع البقلاوه. انا نخرج هذه هكذا، انا موالفه نقطع، تحبوا تقطعوا هكذا، انا نقطع هكذا بهذه الطريقة. علاش؟ شوفوا كي ندير هكذا انا واش ندير، نجيب la règle نحطها، هذيك la règle ما على باليش وين راهي. دوكا واش ندير، انا ندير هذا الصف. شوفوا هذا الصف نديرو، وبعد واش ندير نتبع الصف. شوفوا نحط الموس، ها كنت تشوفوا هكذا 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 ونروح. اسهل حلوة هي البقلاوه، على بالكم باللي البقلاوه هي سهلة وما تديش الوقت، ما تشدش اليد، وحاجه همه وشان. البقلاوه حاجة بالطبع والشان، يعني واحد كيديرها في عرس، مناسبة، العياد. هذه كيما راكم تشوفوا درتها ورقة واحدة، ما درتهاش بالماشينه كيما شفتوا معايا كيفاش درتها في ها كيما شفتوا معايا درت الصف الاول ومن بعد نكمل. الوغ هنا نروحوا للترشاق، دوك نجيتكم اللوز وين راهو اللي خليتو لها الشقبي، اللي خبيتو باش ما ياكلوهوليش. شوفوا هاوليكم اللوز اللي باش نرشق به. شوفوا معايا هنايا هذا اللوز هذا الابيض، وعندي حبات جوز ثاني باش ندير بهم من بعد الديكور. شوفوا معايا باش ما نطولش معاكم. انا هنايا واش رايحة ندير، راكم تشوفوا في الحبة تاع اللوز كاين اللي يرشق البقلاوه الحبة بالطول هكا هكذا بالطول، كاين اللي يرشقها هكذا بالعرض. اللي ما يحبش يرشق البقلاوه تحبوا ديروا لها برك ديكور من الفوق باش ما طير لكمش. الناس زمان علاش كانوا يرشقوا بالحبه تاع اللوز؟ باش ما تتنحاش القشرة الفوقانيه. واش تحكموا ديروا كي تكونوا ماكمش حابين ترشقوها؟ حكموا هادو ما les cure-dents وديروهم هكذا من الفوق هكذا باش كي تعسلوا البقلاوه ما تزغدش. هذا ما كان كي تكونوا حابين ديروا لها ديكور من بعد. شوفوا دائما في المعارض اللي نحضر لها واش يديروا في المعارض، دائما يديروا، شوفوا دائما كي نديروا la décoration n'importe quelle décoration واش ديروا دائما اللوز لازم يكون محمص. علاش؟ انا كي نشوفكم دايرين اللوز ماشي محمص نقعد حيره كيفاش اللوز ماشي محمص. لازم كي نديروا décoration فوق البقلاوه، يبارك فيك الله يسلمك، قلت لكم كي نديروا décoration فوق الحلوة يلزم تكون la décoration تاعنا تكون محمصه، ما لازمش يكون ماشي محمص. الا عندكم كاش اسئلة روحوا قولوهم لي. شكون اللي يجي يقرا لي؟ ما قدرتش نقرا. ما شاء الله تبان تخرج فن. شوفي بقلاوه هذه تخرج هايلة، تخرج بزاف grave grave بنينه. ارواحي سيري. شوفوا هنايا راح نوري لكم، راح نكمل انا نقطعها كيما شفتوا معايا. قلت لكم كي ديروا نقطع، نكمل نقطع البقلاوه. شوفوا البقلاوه الجزائرية ما تشبه في حتى بقلاوه. الناس زمان كانوا البقلاوه الجزائرية يديروها باليد. هذه الماشينه جاتنا من الطليان، الماشينه حاجة جديدة على الجزائر. يعني احنا صح، انا وحده كي كبرت لقيت البقلاوه تندار بالماشينه، بصح ناس زمان كانوا يديروها باليد. وناس قسمطينه مازالهم حتى اليوم، نحيي تحية كبيرة لناس قسمطينه، مازالهم حتى النهار اليوم يديروا البقلاوه يخدموها باليد. البقلاوه من زمان تنخدم باليد، يعني ماشي حاجة جديدة علينا. البقلاوه الجزائرية تختلف على البقلاوه السورية، على البقلاوه التونسية، على البقلاوه التركية، على انواع البقلاوه كامل. حنا عجينتنا ما تشبه لعجينتكم، طريقتنا ما تشبه في طريقتكم. كل واحد وطريقته، تختلف الطريقة والتسميه وحده، كل واحد وطريقته. والعجينه تاني ماشي كيف كيف. تعرفوا بلي في تركيا ودول المشرق يديروا la pâte à filo، احنا في الجزائر العجينة تاعنا spéciale هكذا. انا نكمل كامل هاد التقطاع. دوك نقول لكم هادي شحال راح تخرج لي في الحبة الكبيرة هذه اللي درتها. Bon هذه بالنسبة للحبه راهي كبيرة، يعني حبه شابه بزاف. هذه عندي 7 راني ندير فيها. Alors هذه وحده دايرتها cadeau راني ندير لها فيها. شوفوا دوك انا نرشق، انا الطريقة اللي نرشق بها ما تعجبنيش هذيك الواقفه، ما تعجبنيش هذه. انا نحب نرشق البقلاوه هكذا. هادو انا اليوم ما يهمونيش، انا مش حندير ديك الطريقة تاع ندير هادو باش يشدوا لي، لا لا، انا نعطي لكم في الفكرة العامة، نتوما حرين. من بعد انا حنزيد لها من الفوق الجوز كي طيب. الجوز ما نطيبوش به البقلاوه، وعلاش؟ الجوز يمرار كي يطيب البقلاوه تطول في الكوشة، والجوز كي يدخل في الكوشة يولي يمر. احنا نحبوا الجوزه تقعد على حالها، ماذا بينا ما تمرارش. شوفوا معايا انا هنا باش يكون في علمكم، هذه البقلاوه اللي دايرتها جوز ولوز، مانيش دايرتها غير باللوز، جوز ولوز. هذه الجوز كي نديرو 2 كيلات تاع اللوز وكيله تاع الجوز، فهمتوني؟ وكي تروحوا ديروا الجوز بالقشره، حكموا اللوز اللي بالقشره، غليو، ماشي تغليو له الماء، سخنوا له الماء، غسلوه مليح. راكم تسمعوا فيا الحلواجيات، كاين بزاف حلواجيات يعرفوا يخدموا الحلويات، بصح كاين les astuces اللي ما يعرفوهمش مليح. شوفوا هنايا الحلواجيات، نقول لكم نتوما كي تجيو راح ديروا حلوة باللوز القشرة كحلة، حكموا اللوز شمخوه في الماء بارد، خليوه 4 ولا 5 سوايع، وغسلوه مليح وعاودوا نشفوه بالقشره تاعو، على خاطر في هذيك الغبرة تاع اللوز تمرر لنا البنه تاع. انا هذيك كي ندير مخبز باللوز بالقشره ولا ندير بقلاوه باللوز بالقشره، نغسلوا اللوز. اللوز jamais ديروه قباله، غسلوه. اللوز الكحل ينغسل. كاين بزاف سيدات يخدموا الحلويات بصح كيما يشروه كيما يديروه، راهو فيه واحد الغبرة، غسلوه مليح ومن بعد باش ديروه يجيكم بنين وتروح منه ديك الريحة تاع ال magasin وتاع التخبيه، فهمتوني؟ خليوه ينشف شوية، غسلوه برك، ماشي حتى تتنحالو القشرة، يتشمخ في الماء البارد ما تتنحالوش القشرة البرانيه. Alors راني نرشق. قولوا لي واش راكم حابين. سيري نروح اقراي لي شوية les commentaires. نتوما اللي راكم ديروا la décoration باللوز ني من الفوق، اللوز ما ينديرش خضر، اللوز نحمصوه ونضربوه تحميصه الله الله عليه، ومن بعد باش نرشقوه به من الفوق. هذه كي نطيبوه نديروا la décoration بعد ما نطيبوا البقلاوه. بصح اذا كان درتو قبل، لا لا، شوفوا انا دائما نخلي العجينة، شوفوا هنايا نخلي العجينة، دوك تشوفوا معايا هكذا هكذا باش اللوز ما ينحرقليش. ودوك نوري لكم. قراي لي انا نمسحو مليح top، ربي يحفظكم. غسليه غسليه ما تمسحيش، غسليه تشوفي كشي يخرج لك البنه، يتبدل كامل، تروح له هذيك la poudre. تحية من 04، فنانة ما شاء الله ما شاء الله عليك. تحية كبيرة ل 04. شوفوا راني قلت لكم راح نبدا ندير لكم les recettes تاع الحلويات. العجينة راهي كاينه في الفيديو تاع العيد. ايوه راهي كاينه العجينة وكاين الطريقة، تحبوا ديروها في سنيوه carrée، تحبوا انا اللي دايرتها اليوم في ال carré. حسبي لي شحال كاين من حبه سيرين ولا ميمي روحي حسبي لي. انا اللي نرشق، روحي حسبي لي، روحي. كيفاش نحسب؟ احسبي حسبي. ها هذه وشنو؟ مع les insectes. قولوا لي نحسب هادو. خلاص دوك انا نحسبهم. شوفوا نكمل هكذا، نكمل وبعد نحسب لكم شحال كاين من حبه. ما ديريش الجوز؟ لا لا، الجوز حتى نطيبوها. الجوز اللي نحكي لهم قلت لهم يا مرار. شوفوا هنايا نحطو هكذا العسيله هنايا حندير لها 2 كيلو وشويه. كامل المعلومات راهم كاينين في الفيديو تاع البقلاوه، وصفه ناجحة ومضمونه. اكيد ناجحه، انا ما نعطيكمش حاجة ما تنجحش يا ناس، ما نقدرش نعطيكم حاجة. بس كي تغسليه تنشفيه ولا لا؟ لازم تنشفيه، نشفيه بسربيته دوك السخانه، نشفيه وحطيه شوية في الشمس وعاودي دخليه. ممكن ديري لنا الطريقة من الاول؟ الطريقة راهي كاين la vidéo كاين. شوفوا هنايا كي نولي نحوس، شوفوا واش ندير. هاي قلبتو parce que مخلط الجوز واللوز، قلبتو باش نسهل، ما نحبش نقعد نرفد ونحط. خديجة انا حرفية. ايه حرفية في اي مجال؟ حرفية من قسنطينه، تقدر ماء الورد والزهر والجوزيه. نحبك بزاف، كون يكتب لي ربي ونجي للجزائر نجي لعندك. مرحبا بكم، مرحبا بسلامك، ومرحبا كامل بالقسنطينيه اللي راه معانا اليوم. والماء المقطر الله الله راس القطار تاع الورد دوك حتى الزعتر راكم تقطروا كلش. تقطروا ماء الورد وما زهر. شوفوا في البليده، المديه، قسنطينه، هادو بكري كانوا كامل يقطروا. البليده على بالكم باللي بلاد الزهر، ما زهر في البليده، وسهل متيجه كامل فيه المزهر. دوك الناس ما بقاوش كيما بكري، يعني الحرفيين نقصوا ماشي كيما بكري، كانوا كل دار يقطروا. دوكا ما بقاوش كل دار يقطروا، دوك الحرفيين اللي راهم عاودوا رجعوا لهاد المهنة تاع التقطير. التقطير حاجة بزاف هايلة. وحتى الزعتر اليوم يقطروا الزعتر، يقطروا الخزامه، يقطروا بزاف انواع تاع الورد. شوفوا كيما التوانسة، نحيي التونسيات اللي راه معانا هنا، يقطروا العطرشيه، هما يعيطوا لها العطرشيه، يقطروا. شوفوا معايا، شوفوا انا كي نكمل، شوفوا معايا. اذا كان عندكم لوز زيادة حكموا الحبة، شوفوا حكموا الحبة هادو باش ما يطيحوا لكمش. شوفوا هادو باش ما يطيحوا لكمش، هادو حكموا هكا اللوزه وحطوها. اذا كان ما عندكمش اللوز زايد حكموا هكذا هكذا وعبزوهم. علاه؟ باش ما يرجعوا لكمش، ما يطبعوا لكمش العجينة، على خاطر رايحة تتورق هذه، فهمتوني؟ باش ما يطيحوا لكمش هكذا، باش ما يطبعوا لكمش الحبة ويجيوكم حبات. شوفوا هكذا، هادو ما يديروا والو هادو المنة. وشنو هذه الجهة هي اللي نخافها ترجع لي على الحبات تاع البقلاوه. ها هكذا كيما راكم تشوفوا. واش رايحة ندير لها دركا؟ نخليها ليلة كاملة تبات. عسلها راهو واجد. العسل انا ما ندير له والو، ندير له برك l'extrait تاع المازهر، ولا ندير له قطيرات تاع المازهر كيما نشريه كيما نديره لها هكذا. دوك نغطيها ونخليها. ندير لها، اني درت لها السمن تاعها، كنت تشوفوا ها لكم السمن تاعها وكلش راهو فيها. من بعد واش ندير لها؟ نحمص لها، ما نحمص لهاش، نحمص لها الجوز ولا pistache ولا noix de cajou نحمصهم، بصح الجوزه ما نحمصهاش، نديروها directement من الفوق من بعد هكذا. علاش؟ راهو فيها اللوز والجوز، نقدر نديرها sur le côté ونزيد لها وريقه كيما هذا le thème تاعنا bébé، وما تشوفوش راح ندير لها. ان شاء الله تكونوا استمتعتوا معايا بتقطاع البقلاوه. قولوا لي واش راكم حابين تعرفوا على البقلاوه، هيا نشوفوا واش راكم تقولوا لي. سلام خديجة، سلام عليكم، سلام على الجميع، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. سلام من بجاية، عجبتني هذيك النبتة البامبو. البامبو حاجة مليحة بزاف في الدار. الله الله عليك حبيبتي، ما شاء الله. من بوسعاده، اهلا بناس بوسعاده كاملين. الله الله عليك شاف، ما شاء الله. الله يسلمك، ربي يحفظكم، ربي يخليكم ليا، ودمتم متابعين ومتابعات اوفياء لي صفحة تاعي خديجة. راه خديجة اللي راه في الطاقة، قولي له يحبس، والله غير تخلعت. من وين تخلعتي؟ شكون اللي راه في الطاقة؟ حتى واحد ما راه في الطاقة. عندي عفريت واقيلا في الطاقه. شفتيه؟ شكون اللي راهو في الطاقه؟ حتى واحد ما هو في الطاقه. شكون اللي كان في وسط الدار؟ ميمي، شكون اللي كان في وسط الدار؟ شكون اللي كان برا؟ شكون؟ واش راكم تشوفوا؟ حتى واحد ما من برا. بعد نعاود la vidéo. خيرات. سلام حبيبتي، سلام ورحمة الله، سلام ورحمة الله تعالى وبركاته. البقلاوه اللي راه حاب يشوف la recette وكيفاش درتها راهي كاينه على قناتي، كاينه على الفيسبوك. اكتبوا بقلاوه خديجة جكون تخرج لكم sur فيسبوك ولا وين حبيتوا تلقاوها. سلام، اول مرة نعلق من تبسه. اهلا بناس تبسه. خديجة وقته روحتي من تونس؟ عندي بزاف بلي روحت من تونس. الله يبارك فيكم وفي حسناتكم. حقي ما تنسايهش. امل من الشلف، مرحبا بك امل من الشلف، اهلا وسهلا. ربي يرزقني الذرية الصالحة عاجلا غير آجل يا رب. شوفوا هذه السيدة مخلوش ميسة، ادعيوا لهذه السيدة، ادعيوا لها ربي ان شاء الله يرزقها ذرية صالحه كما قالت عاجلا غير اجلا. دعوه الغريب للغريب مستجابة ان شاء الله يا رب العالمين. استجيب دعاء هذه السيدة اللي راهي قلبها في الولاد صغار. سلام، يعطيك الصحة على واش تقدمي في ميزان حسناتك. الله يسلمكم. انا واش نقول لكم؟ نقول لكم ليلتكم سعيدة، دمتم بخير، نتلاقى بكم ان شاء الله الايامات الجايين اكيد غير مع جديد. بالك غدوه نتلاقاو باش نديرو décoration تاع هاد البقلاوه ولا décoration pour خليها لكم surprise. اذا قدرت درت لكم direct، اذا ما قدرتش رايحة ندير لكم la vidéo باش تشوفوها. ليلتكم سعيدة ودمتم بخير، نحبكم بزاف. ما تنساوش les étoiles، نتوما اللي راكم وين ما راكم ابعثوا لنا شوية les étoiles على الصفحة، على les directs، على وين تحبوا ابعثوا لنا les étoiles باش نفيدوكم كل يوم. دمتم بخير، سهرة سعيدة للجميع.